واش الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد. شبعان motivation، donc رجعنا الخوت les transformations. غندوزو الدراري في ال saison الثاني ديال les transformations. واحد القضية الخوت، بالنسبة للناس اللي باغيين يشاركوا معنا، راه ما بقيناش دايرين بحال ال saison الاولى. كنتو كتصيفطوا لي التصاور، donc التصويره ديالك كيفاش كنتي، كيفاش وليتي، واش ندوزوهم. دابا راه ولينا دايرين فيديو، donc يكون فيديو فيه 15 ثانية حتى دقيقه، donc عندك حق دير ما بين 15 ثانية حتى دقيقة في الفيديو. donc monter، طلع les applications ديال المونتاج، غتمونطي transformation ديالك كيفاش كنتي في الاول، donc التصاور ديالك كيفاش كنتي، كيفاش وليتي، بحال داكشي اللي غندوزو في هذا الفيديو هذا وبحال داكشي اللي دوزناه في الفيديو اللي قبل من هذا ديال les transformations. حيت ال saison الثاني بغينا نبدلو شويه، donc ما بغيناش نديرو التصاور، نديرو الفيديوهات، حيت الفيديوهات كيموتيفيو اكثر. donc هذا ما كان الخوت، ما نطولش عليكم بزاف، تفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر. الناس اللي بغاو يشاركوا معنا صيفطوا لي غير message في انستغرام و صيفطوا لي الفيديو ديالكم و les informations هذا le corps كيف ما غنديروا في هذا الفيديو هذا. donc الخوت ما نطولش عليكم بزاف ونبداو باول transformation اللي غتكون شبعانه motivation. ومعنا الخوت في اول transformation واحد الدري سميتو عماد اللي عنده غير 15 عام وقدر يديفلوبي le corps ديالو في واحد المدة اللي قصيره. donc الخوت، بالنسبة للدراري اللي تيسولوا: حمزة عندي 15 عام، 14 عام، واش نقدر ندخل ال musculation؟ واش نقدر ندخل نتريني؟ واش غنطلع فورمه زوينه؟ الا بديتي في واحد l'âge اللي صغير، خاصك تكون عارف واحد القضيه: الا بديتي في âge صغير musculation، راه ما غيجي فين يوصل داك l'âge ديال 20 عام حتى غتكون عندك واحد الفورمة اللي هربانه ديال بصح. داكشي علاش بداو في اي âge، بداو غير فاش تدخل la salle. donc شوية عليك، ما غاديش تثقل بزاف، donc غير بشوية عليك فاش تدخل la salle. وهذا ما كان الخوت، ما نطولش عليكم بزاف، ما بغيتش ندخل في les détails بزاف ديال هادشي هذا لان sujet اخر. donc الخوت نخليكم مع الفيديو ديال transformation ونهضروا من بعد. Above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen. I need you. donc الخوت غتكونوا شفتوا الفيديو اللي شبعان motivation. عماد قدر يديفلوبي le corps ديالو. لاحظوا الخوت le corps ديالو كيفاش كان في الاول وكيفاش ولا، حتى من الناحية ديال الظهر ديالو قدر يديفلوبي. donc لاحظوا الظهر ديالو كيفاش كان وكيفاش ولا. صراحة من احسن الحوايج اللي كيديروهم الدراري هما انهم كيدخلوا في واحد l'âge اللي صغير. كيف ما قلت لكم، هاد الدري هذا غتعطيه واحد 5 سنين ديال l'entraînement غيوصل لواحد ال niveau اللي هربان ديال بصح، كيبور كاين صادر، عندك فورمه زوينه. غندوزو الخوت نشوفوا les informations على le corps ديالو. بالنسبة لل transformation الخوت، دار في واحد المدة اللي قصيره، اللهم بارك، 7 شهور ديال l'entraînement. وبالنسبة ل l'âge ديالو الخوت، كيف ما قلت لكم 15 عام، يعني واحد l'âge اللي صغير. وبالنسبة للطول ديالو من متر 60 لمتر 66، زاد الطول ديالو. الدراري اللي كيقول لك الطول كيحبس مع la salle، donc هذه راه شي حاجة اللي ما كايناش. ال poids ديالو من 44 كيلو حتى ل 56 كيلو، donc قدر يزيد في ال poids، قدر يزيد حتى في الطول ديالو. وهذا ما كان الخوت بالنسبة لعماد. غيطلع لكم انستغرام ديالو هنايا، دخلوا عنده سيبورتي. وهذا ما كان الخوت، ندوزو ال transformation اللي من بعد. ثاني دري معانا اللي هو محسن، غنشوفوا transformation ديال le corps ديالو كيفاش كان في الاول وكيفاش قدر يديفلوبي le corps ديالو. نخليكم الخوت مع الفيديو. Donc الخوت، كيف ما لاحظتوا محسن قدر يديفلوبي le corps ديالو، عنده génétique زوينة من الناحية ديال les abdos، les obliques، عنده الصدر من les points les forts، كيبور كاين الساط، راك غادي مزيان. عليكم الخوت التصوير ديالو كيفاش كان في الاول وكيفاش ولا. donc دابا غنشوفوا les informations على le corps ديالو. بالنسبة للوزن ديالو كان 49 ولا 68، قدر يزيد في الوزن. وبالنسبة للطول ديالو كان مترو و 60 حتى المترو 81. اللهم بارك الساط، عندك فورمه زوينة كيف ما قلت لك، keep working. غيطلع لكم انستغرام ديالو الخوت هنايا، دخلوا عنده سيبورتي. وهذا ما كان الخوت، ندوزو transformation اللي من بعد. دابا الخوت غندوزو لثالث دري معنا اللي هو سعد، قدر يديفلوبي le corps ديالو. donc الخوت نخليكم مع transformation. لاحظتوا، سعد قدر يديفلوبي le corps ديالو، قدر يهز واحد la masse musculaire. Donc الخوت، ندوزو نشوفوا les informations على le corps ديالو. بالنسبة لل poids ديالو، قبل كان 56 كيلو. بالنسبة لل poids ديالو الحالي 75 كيلو، قدر يزيد في ال poids. بالنسبة للطول ديالو متر 75، l'âge ديالو 19 عام. Période ديال l'entraînement واحد période اللي قصيره، donc 6 شهور قدر يديفلوبي فيها le corps ديالو. غنخلي انستغرام ديالو هنايا bien sûr. ندوزو نشوفو les transformations. ندوزو عند سفيان اللي حتى هو قدر يديفلوبي le corps ديالو، donc كان رقيق بزاف في الاول وقدر يهز واحد la masse musculaire. Donc خليكم مع الفيديو. كما لاحظتوا الخوت، سفيان قدر يجيب واحد الفورمة اللي زوينة في واحد المدة ديال عام. Donc غنشوفوا ال poids ديالو شحال كان في الاول، كان 54 ولا 72. بالنسبة للطول ديالو من متر 72 حتى متر 86. كيبقى كاين الساطر، عندك فورمه زوينه. وغيطلع لكم الخوت انستغرام ديالو هنايا، دخلوا عنده سيبورتي. وهذا ما كان الخوت، ندوزو transformation اللي من بعد. الخوت، غندوزو transformation ديال عبد الفتاح. هاد الدري هذا تيتريني غالبا غير في الدار وما تيترينيش في la salle نهائيا. Donc تيتريني واحد 80 ولا 90% ديال ال workout ديالو كتكون غير في الدار. يعني الدراري اللي تيسولوا واش تقدر نطلع واحد الفورمة في الدار، donc تقدر تطلع فورمه في الدار، oui. وهاد الدري هذا كيف ما قلت لكم تيتريني في الدار وقليل فين كيتريني برا، ماشي في la salle. Donc تيتريني street workout، push up، pull up، donc les barres fixes اللي كيكونوا في البحر ولا في شي زرده ولا شي لعيبه. Donc تيتريني غير street workout وكيتريني في الدار، donc ال home workout and street workout. هذا ما كان الخوت، نخليكم مع transformation ديال عبد الفتاح ونهضروا من بعد. عبد الفتاح كيتريني كما قلت لكم غالبا في الدار وقدر يديفلوبي le corps ديالو، هو قديم في l'entraînement. وفي انستغرام ديالو الا دخلتو عنده غيطلع لكم هنايا، غيطلع لكم ال workout ديالو. Donc تيبقى يبوستي ال workout ديالو اللي كيخدم في الدار. Donc الدراري اللي تيترينيو في الدار تقدروا تدخلوا عنده، غتستافدوا منه ديال بصح. Donc هذا ما كان الخوت بالنسبة لعبد الفتاح، كما قلت لكم جاب واحد الفورمة اللي زوينة كيبوركينا الساط. وندوزو transformation اللي من بعد. دابا الخوت نخليكم مع transformation ديال محمد، حتى هو قدر يديفلوبي le corps ديالو، donc كان رقيق في الاول قدر يهز واحد la masse musculaire. Donc خليكم مع الفيديو. خوت، مهدي هو اصغر مشارك معنا في الفيديو ديال اليوم، عنده 14 عام، قدر يديفلوبي le corps ديالو. بالنسبة للمدة ديال l'entraînement الخوت 3 شهور، donc 3 شهور في la salle. بالنسبة لل poids ديالو قبل كان 48، بالنسبة لل poids ديالو من بعد 57. Donc قدر يهز واحد la masse musculaire. كيبوركينا الساط، كيف ما قلت لك راه ما غيجي فين وصل لك l'âge ديال 20 عام راه غتكون عندك واحد الفورمة اللي هربانه. Donc هاد الهضرة هادي عاودتها بزاف، ولكن راه بصح هادشي اللي كاين الخوت. هذا الخوت بالنسبة لل transformation ديال مهدي، غيطلع لكم انستغرام ديالو هنا، دخلوا عنده سيبورتيوه. Donc الدراري اللي بغاو يشاركوا معنا في l'épisode الثالثة ديال les transformations، صيفطوا لي فيديو كيف ما قلت لكم فيه 15 حتى دقيقه، المهم من 15 ثانية حتى 60 ثانيه، transformation ديالكم. Bien sûr المزيكا اللي كنتي غديرها من الاحسن ما يكونش فيها copyright. هذا ما كان الخوت، وتهلاو، نشوفكم في فيديو جديد.